لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ربي ذي الآية ثنقرثين لا خير في كثير من نجواهم. الناس يتحدثون يتناجون، المناجاة مع الحديث السري مريق يوكذ ذوايض هذا هضرا تساوي العقل. كل النجوى اللي راهي موجودة بين الناس لا خير في كثير من هذه النجوى إلا من أمر بالصدقة، سواء نرى يمرنص الصدقة سواء الهان أو معروف، كلمة معروف معنى كلمة جامعة لكل خير أكوين الهان، أو إصلاح بين الناس، يعني إذا قلت تحبيب الإصلاح للناس باش تخدم الصلح يري مذانا أو السيريذن أولوني لغا يري مذانا. الإصلاح باش غادي يفقن ربي سبحانه والصلح خير كما قال في آية أخرى، غادي يفقن فضل الصلح. والنبي عليه الصلاة والسلام يناسي الصحابة ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة، ما كنت خبرغ الخذ ما يسعى الأجر أكثر من أجر الصيام، يعني صيام النافلة نغ صلاة النافلة الصدقة ننسبة يا رسول الله إنيس إصلاح ذات البين باش غادي فقن عمل الإصلاح الغاشي ما يتزال دي الخير ورصد الخير يمذانا الصلح والصلح خير وقيس على الأجر الذام قرآن. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله ونري خدما أما الصدقة أما المعروف أما الإصلاح يمذانا إنه يوذ ربي سبحانه ربي وعدد والله لا يخلف الميعاد إن فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ربي حرزاس الأجر العظيم أم قرآن جغم ثلويث أرثم لليث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.